السلام عليكم شباب. عود اليوم طلعنا نتونس بمول النخيل، انا والضلع مالتي ضهوش. تقول قلت عود ردنا نطلب قهوة وشباب وجايين، جينا للقهوة لقينا سبرسيس، هاي ما ادري شنو دواء، ما ادري حبوب ب4.5 سبرسيسو. قلنا خلينا نعوفها، جينا عالدبل سبرسيسو ولا طلع ب5.5. دخيل الله، وشنو هذا؟ ما ادري سبرسيسو، ما ادري دهن مال محرك، ما ادري مال ثلاجات. دقوا إيه؟ قلت ايه النوب، قلنا احنا ولد الفقرة وعايشين بالفقره، عود قلنا نطلب شاي، وهذا الشاي العراقي، الشاي العراقي ب3.5، هذا مالتنا ادري نشربه هو والبثل ينقرط ينوجه. النوب طفرنا على ارض النوب علينا، جينا على عصائر، جينا على عصائر، لكن عصير برتقال ب6.5، ادري هو والقشر ينوكل ينعصر باليد، اخذ كيلو لهلي، اول كيلو ب1000 وربع. اقول قلت اليوم امرتكم مرد اليوم والساعة شوفي لك العباس، لكن ما هاي السفر سيزون ما ادري شنو انه ها جينا هاي مو سومفي، شنو هاي سومفي؟ ها سومفي. سموذي. شنو هاي؟ سموذي. يعني شرفك سموذي ماكو. مانجو. حسبالي ماكو سموذي مانجو. تعال كذا تشوف سموثي فواكه استوائيه، شنو؟ يعني على خط الاستواء تشرب. بقول إيه. قلت ايه نوب ردنا هنا نجي، قلنا خلينا نجيب لنا مية، عطشنا متنا من العطش. وين الماي؟ هاي بالماي. ها جينا على المشروبات مال ما ادري شنو، شراب اطفال مثلج، ادري لحيت وانا والله اشرب شراب اطفال. الصيدلية. مثل انا متزوج ومخلف اربعة. شراب اطفال. ادري يعني حفاظات مال اطفال جايبين. النوب الماء ب1000، المي ب1000، ادري مال زمزم. شوفي لك الحسين، اليوم امريكا اليوم ربع ما اعطيكم الزهرة. بقول إيه ان شاء الله يطلع بيهم بهذا المول، ان شاء الله يطلع سبريسيزو او دبل سبريسيزو، او يطلع بيهم قهوة موكايا. باليعبي. باليعبي مالهم، او يطلع قهوة موكا دارك، هاي والزهرة موكا دارك ما ادري شنو حسبان. انا كل ظني انا قلت هاي سيارة لو مفخخه لو جايبين، لا اله الا الله، منين اجيب لي لعبه مالكم هسه؟ مشاريب style. انه بمشاريب style، هاي مال style، ما ادري فيها حمالات، ما ادري فيونكا، هاي الاشراب جايب لي قراص وكافة، ادري بنطلون وعلي. هاي المشاريب style. اسمع، شوف المشاريب شني؟ شاي لاتية. انا من قال لي شاي لاتية انا حسبالي قال لك ابن الخوش ناس، لا تفتح. انه جايبين لنا مشروب غازي ب1000 وربع، شو يطلع هذا؟ شو يطلع المشروب؟ شو هو كله نفس الغازات، خرب لشته. انه هذا مول النخيل، والله راح اسميه مول السيسبان بعد من النخيل لحد لا. كله لحظة. انه مو هنا بعلي كفيله كله. انه هاي قهوة ان style ايطالية. انا شاي البطة ما اشرب اصلا. ان شاء الله يطلع بيكم قهوة موكايا وكراميل، ويطلع بيهم جوز الهند واللوز والفرزدق. والنوب هذا شنو هاي؟ كريب عسل فواكه، كريب والله. كريبي والله. كريب عسل. خاب لكم ولا قل اذا حد يجي شفيله كذا حسين امر دمري بقوله ان شاء الله يطلع بيكم كوكايا.